حبايب قلبي اللي رادوا من عندي شيء يتخلصون من عنده، من الشخص المزعج أو الشخص المنافق أو الشخص المؤذي. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايب قلبي اليوم راح اسوي لكم طبخة هيك لعنة تعين، ما إلها اسم اصلا. عندي اطراف الافخاذ. طبعا انا اجيب الدجاج، اجيب لي فد 5 دجاجات، اقسمهن الافخاذ فخذين والصدور 2. واحد الصدور واحد يصير للطبخ وواحد يصير للشغلات الحمص وشغلات الهاي، والظهور 2 فوق والجوة والأجنحة، يعني هالشكل. فيصير ما شاء الله، يعني يصير يعني هواية وش يدي يصير. فهسه عندي هاي أطراف الأفخاذ، هنا أنا عندي باقي 5 قطع يعني مخلصين مسواق، وهالموجود بصلاية فلفلاية وتيتاية وشوية معكرونة. عتاي الطبخة ما أدري، أنا ما مسويتها قبل راح أسويها وياكم، والله كريم. سوينا خبيطة ومعجون ما أخليه طماطة، أسويها بالخلاط وأخليها. راح تصير مرقة ثخينة شلون التبسي. هسوي يعني راح أحبس الدجاج هنا بالبصل والفلفل. هنا جاي أحمس بالدجاج، وعندي هنا البصل والفلفل راح أضيفهم. طبعا البهارات بابريكا يعني فلفل أحمر حلو، وهنا فلفل أسود نص خاشوقة شاي، وتقريبا يعني أقل من خاشوقة ثوم مطحون للطعام. هسه راح نسوي هنا. أنا بعد ما ذبل الفلفل والبصل راح أذبل البهارات، طبعا بدون كاري وبدون كركم وبدون شغلات، لأنه راح أسويها حمرة، فلذلك هيك سويتها. بس ثوم مطحون وفلفل أسود وبابريكا حلوة. وهنا بعد ما حمسناها شوية ويا البوتيتة، واخذت المونة مال الفلفل والثوم، راح اخلي المي مال الطماطة، بس المعكرونة سلقتها نص سلق، وراح اخليها بالاخير مثل تستوي حتى لا تخرب علي شغل، يصير طعمها طيب. وانا سالقتها بدهن وملح. هسه انا مخليه ملح ويا الطماطم ومعرفتها. من يبدي يستوي اللحم، حتى يستوي اللحم اخلي المعكرونه. شوفوا هنا عندنا اللحم استوى تقريبا، صارت خوش خبطة يوم عبد هسه راح اخلي المعكرونة. هسه بهاي الحالة اخلي المعكرونة وابدي افردها. ليش اختاريت المعكرونة بهاي الخلطة؟ المعكرونة بهاي الخلطة اختاريتها لانه اليوم بدنا نختار جهال. فاذا جهال ايش تسوي لهم؟ يحبون المعكرونة طبعا. اطيب شي معكرونة. أنا راح أدخل المرقة
همينة صارت هواية طبعا. وتمنه مهدر على النار، تمن ابيض سويت وياه. مفروض اسوي تمن شعرية بس ما سويت تمن شعرية، ما هالقد ويا تمن شعرية عندي الكبار. حبايبي خليها بعد تسبك على قولة اهلنا، خلي المرقة تدخل شوية وبعدين نطفيها. وهسه قصة جدورتنا، شوف شلون تخنت المرقة، صارت ثخينة وتخبر. التمن مالتنا كمل طفيته، تمن الحصة. احنا طبعا اكثر شي نحب تمن الحصة، ما نحب هذا التمن الهندي ابدا ولا الباكستاني، اي تمن ما نحبه غير تمن هذا مالت الحصة. شوفوا طفيته طفيته. حبايب قلبي اللي رادوا من عندي شي يتخلصون من عنده، من الشخص المزعج او الشخص المنافق او الشخص المؤذي، تقول نريد نتخلص، ما يدخلنا ما يجينا ما يتدخل بينا ونتخلص من عنده إنسانة. انوي وخلي الشخص ببالك واقرأ سورة الكوثر 9 مرات. من توصلين تقولين بسم الله الرحمن الرحيم، إن أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. هاي تعيدينها 3 مرات، بال9 مرات كلهن هاي تعيدينها 3 مرات، إن شانئك هو الأبتر، حتى بعد ما يدخلش البيت ولا يتدخل بحياتك ولا يفكر ينافق عليك. هذا المنافق اللي تردين تقطعين من عنده. وإذا عندكم فد شي حبايب، أي شي عندكم تردون يعني مثلا فيديو ببالكم من ذيك القناة، مو تقولوا لي نزلين الفيديو الفلاني، أنا ما أتذكر، أنا منزلة حوالي 2700 فيديو، يعني يا فيديو من عتن ما أعرفه. فأنتوا شو تسوون؟ تقولوا لي مثلا نريد لي كذا شغلة، أنا أدور لكم وألقى لكم إياها، هي مو هي بس بعد ما أعرف. يعني هواية عندي شغلات وكاتبتها أكو بهم بالدفتر، يعني على صفحة دفتر. حبايب خلينا نصب ونشوف سفرتنا. ولهنا وبتخلص الخبطة مالتنا، شوفوها شلونها تخبر. وهم صبيتها بالصياني هاي السفري وحتى ما تعبنا. شوفوا طبعا انا مسويه وياها جدر دولمة، شلون مسويه حبايب. الجهال يحبون هيك شي من النصب.